سلام الله عليكم شباب، وإن شاء الله تكونوا في خير وصحة وعافية. اليوم بيكون معنا الدرس في غاية الأهمية، وأيضا بيكون بنشتغل شغلة جماعية، وهذا الشغلة الجماعية هي شغلة كيدية. احنا بنكيد على الحاسوب وبنفهم كل ما يقوم به الحاسوب ونطبقه احنا بشكل مستمر، لأن احنا أولى باستخدام الاستراتيجيات التي بيتخذها الحاسوب. لولا ضغوطات العمل والأشياء التي بتمر فيها بتنسينا أشياء كثيرة، لكن احنا اليوم بنستذكر مع بعض. يعني الفكرة هذه هي تذكير لنا ولكم، يعني بتذكير للجميع إن هذا الاستراتيجية هي فعلا استراتيجية مجدية وبدليل فعلي عملي من الحاسوب بيطبقها بشكل مستمر. احنا ننفع نطبق هذا الأمور ونستفيد منها أيضا بشكل مستمر، بحيث إن احنا أيضا بقدراتنا وبقدرة الذي بيتعامل مع الحاسوب بنكون شيء خيالي وأيضا شيء من خرافي. طيب، بنبدأ اليوم نتكلم على كيف بنتعلم استراتيجية بصورة عملية بسيطة جدا بيفهمها حتى من هو من أكبر من سن 12 سنة. بنحاول إن هذا الدرس بيكون أيضا مفيد له ويستفيد معنا اليوم. بنبدأ الموضوع بشكل عملي ونبدأ نرسم شغلة بسيطة ونتكلم على أثر الرسمة هذه. قصة جميلة وعملية. طبعا احنا اليوم بنتكلم في ايش؟ طبعا بنتكلم مثلا لو جينا بس نرسم، تكلمنا يعني بيكون معانا مثلا بشكل مدرج: 1 2 3 4 5 6. احنا اليوم بنتكلم في رقم 7، في البلوك رقم 7. ايش البلوك هذا؟ طبعا الان البعض يستغرب، يقول بدأنا في البرمجة، يعني هذا الأمور تشبه أشياء صعبة شوي. ولا أي شيء، هذا مجرد فقط رسمة بسيطة. إن إحنا كنا أخذنا 6 دروس بالسابق، اليوم مثلا الدرس السابع بكل بساطة. طيب ليش هذا الاستراتيجي؟ ليش أنا يعني عملت مخطط وقلت هذا هو الأول، وهذا الدرس الثاني، وهذا الدرس الثالث، والدرس الرابع، والدرس الخامس؟ حتى لو ما حضرتها، تخيل معي أن الموضوع هذا مجرد إنك تفكر إن الموضوع عبارة عن مخزن من المعلومات، وأنت في المكان الفلاني، أنت في هذا الحالة بتتعامل بطريقة الحاسوب في تخزين البيانات، وهي الطريقة الأنسب لنا في حفظ كل المعلومات. يعني تخيل الآن احنا بنتكلم، احنا الآن في الغرفة مثلا رقم 7 أو 6. بنشوف مثلا، نجي نتأكد إذا مثلا ضاعت علينا المعلومة. مثلا نجي نتأكد كان في معانا سلسلة وإحنا بنتعلم، كان في معانا 1 و2 و3 و4 و5 و6. اليوم إحنا في الغرفة السابعة. مجرد تفكيرك إنك الآن في الغرفة السابعة معناته إنك بتستذكر. أول شيء بتحاول إنك تذكر الرقم 1 ورقم 2 ورقم 3 ورقم 4 ورقم 5 ورقم بشكل لا إرادي. أنت الآن بتتكلم، يعني الأغلب، يعني طبعا كل الأمور بتكون معانا بالطريقة هذه، ونعرف أشياء جدا قوية، وأيضا حفظ الأرقام وأشياء جدا جبارة. نحاول نركز. احنا الآن ايش قمنا فقط ان احنا عبارة عن السلسلة هذه تخيلناها أو رسمناها. طبعا نحب دائما استخدام القلم، وأيضا استخدام نوتس. سامسونج نوتس بيكون جدا مفيد، لو كان على تابلت بيكون جدا جدا مفيد. مثل ما ذكرنا الآن، احنا في أي مكان؟ احنا في الغرفة رقم 7. احنا الآن في الغرفة رقم 7. مجرد انك تقول للدماغ احنا الآن في غرفة رقم 7، في 6 غرف بالسابق موجودة. طبعا واحنا في الخرائط الذهنية بنتكلم على ربط المعلومات، وأيضا لتأكيد ربط المعلومات والعلاقة من أكد ترابط المعلومات الذي احنا بنقدمها بشكل جدا قوي إن شاء الله، ونستفيد استفادة جماعية بالذي نقدمه. طبعا نتمنى إذا كان الدرس مفيد إنك تعمل إعجاب، إذا كان الدرس غير مفيد إنك تعمل ديسلايك، وهذا من حقك. وأيضا إذا كان شيء مفيد تقدر تشاركه وتفيد به غيرك. مثل ما ذكرنا الآن،
هل فعلا هذه الطريقة مجدية؟ نحتاج تطبيق عملي فعلي نحس فيه بالوقت الحالي. طيب كلام جميل. احنا الآن مجرد ذكرنا ان احنا كنا في الدرس السابع وعملنا مخطط ان الدرس كان في معنا 6 دروس سابقة، وانا الآن موجود في الغرفة رقم 7 ولازم اركز في الغرفة هذه لان فيها محتوى، وايضا لو حبيت اراجع من الغرف السابقة. مجرد انك ترسمها تتخيلها بأي طريقة بتحس انك أنت خازن معلومة ولازم تسترجعها. إذا حاب تسترجعها من الغرفة رقم 7 بهذه الطريقة. طيب خلونا الآن نتكلم تطبيق عملي بسيط وله تأثير قوي في نفس اللحظة. نجي نجرب في موضوع الأرقام. طبعا الأغلب يعني موضوع الأرقام بيعمل ضجة كبيرة جدا، إنه موضوع الأرقام موضوع متعب شوية. البعض يعني بيتعب فيه ويتوقع أن كل شيء يعني الرقم صعب الحفظ. إذا في رقم موجود قباله بيعتقد أنه مستحيل يحفظه. طيب نجرب الاستراتيجية الخاصة بالحاسوب بشكل نفس ما ذكرنا، ونجرب هل بتنفع معنا الطريقة هذه ولا لا. بنحفظ أي رقم بصورة أفضل، طبعا بعيدا عن استراتيجية التخيل وشكل الرقم. خليك واقع الآن. واقع بمعنى ان احنا نكون نشغل الجانب الايمن، يعني مش الجانب الايسر وجانب الخيال. نشغل الجانب الايمن في الدماغ الذي هو تحليل منطقي واشياء منطقية. نفس الحاسب نفترض، يعني الحاسب لا بيتخيل بيتعامل بأمور منطقية وينفذ لنا الاشياء هذه. طبعا بنجربها، نجي نكتب اي رقم ونجرب نحفظه، اي رقم عشوائي ونجرب نحن نحفظه. مثلا لو جينا نكتب بس اي رقم، مثلا نجي نكتب أي رقم، مثلا مثلا 8 مثلا 7 1 0 مثلا. هذا رقم. طبعا احنا بنستخدم الآن نشي نحفظ الرقم هذا. طبعا بنكبر الأرقام شوي ونركز فعلا هل بنقدر إن احنا نحفظ هذه الأرقام. نشوف نجرب. طبعا الاستراتيجية الذي احنا لازم نفكر بها مثل الحاسوب، انه في معانا مخازن معلومات. كيف مخازن معلومات؟ معناته انه في معايا مخزن مثلا نجي تتذكروا ايام المدرسة كان في معانا خانات. لو نتذكر كان في معانا خانات، يعني الخانة الذي بنحط فيها الرقم ويحطوا لنا شوية مربعات ونحط احنا هذا الارقام في الخانات. كلام جميل بنتكلم فيها، وأيضا بنركز على استراتيجية جميلة في تقسيم المعلومات بصورة عملية. طبعا الحاسب بيعمل هذه الاستراتيجية، يعني مثلا في معانا لو حب يعني في متغيرات وفي مخازن تخزين المتغيرات. طبعا انسى الموضوع هذا بحيث انك ما ترتبش. خليك الآن ما أمامي يحفظه هذا الرقم يحفظه. بنحط استراتيجية انه في امكانية اني اقدر اقسم هذا الرقم الى مخازن. نسمي هذا الرقم الكبير هذا البضاعة الذي موجودة في القلاب. نفترض هذا معانا قلاب الآن، هذا معانا قلاب واحنا الآن نشي ننفل البضاعة حقه. هل معقولة ان احنا بننفل البضاعة في القلاب يعني بننفلها مرة واحدة؟ اكيد بشكل اجزاء. حلو. نفترض انه لو في معانا حاويات، يعني نفترض انه في كل مربعات في معانا، يعني مثلا الذي لو نعرف الذي بينحط فيها البضاعة بيكون فيها مثلا مربعات. موجود مثلا مربع هنا ومربع هنا، يعني بتيجي السيارة تأخذ المربع هذا كامل وتحطه في المخزن. حلو. هذا ذكرنا الآن معانا مخازن الآن، وهذه معانا قلاب مثلا بضاعة، وهذه مثلا حاويات ننفل فيها ناخذها وندخلها المخزن. طيب كلام جميل. احنا لنا حرية التقسيم. طبعا غير من باب المثل كان بالسابق، احنا لنا حرية التقسيم. ممكن ان احنا ناخذ الثلاثة الارقام الاولى والثلاثة الارقام الثانية ونقول هذا محتوى وهذا محتوى، خزنهم على كأنه انهم اثنين. بالدماغ هكذا احنا يعني افترض انه اثنين، يعني اذا ذكرت هذا الرقم اذكر اثنين. اول ما يبدر في راسك 2 مخازن بس يكفي. انك ذكرت موضوع 2 مخازن يروح الدماغ ياخذ 2 مخازن. اين المخزن الاول؟ بياخذ معك اين المخزن واين المخزن الثاني، ويبحث معك ويساعدك بشكل بسيط. يعني ما فيش حاجه اسمها واحد كبير، يعني واحد رقم كبير مش موجود. هذا اذا بدأت بهذه الطريقة
تتعب جدا في الحفظ في كل أنواع الحفظ. يعني لو افترضنا انك، طبعا البعض يقول لك جرب عملية التكرار، كرر كرر. طبعا لو جست تكرر وهو كتلة واحدة، تجلس تكرر ورجعت تنتسي وتكرر تظل عملية التكرار هذه لا محدودة. يعني قد يظل انك طول الوقت وانت تكرر تكرر وما فيش اي فوائد. احنا في علوم الحاسب بياخذها بيقسم، خذها قاعدة انه بيقسم على جزء جزء ويجمع احنا بنستخدم هذا الاسلوب. يعني مثلا الرقم الذي هو مكون من 6 أرقام، أول فكرة احنا في عملية تقسيم. الدماغ فكر تقسيم كم أجزاء؟ جزئين. قلنا هذا في هذا الرقم قلنا قسم إلى جزئين. أول ما يكون في راسك الرقم هذا قل جزئين، أين الجزئين؟ فقط لا غير. جرب. احنا الآن بنتكلم ونعرف الأمور. نتكلم أول ما نشوف الرقم ما بنقولش ما ندورش طول الرقم. لا طول الرقم مهم للعلم. طول الرقم مهم. يعني لو فكرت أول حاجة هذا الرقم هو كان 6 أرقام وهو عبارة عن جزئين، يكفي بتتذكرها على طول. بيروح الدماغ في معنا مكان مخزن فيه طول 6 أرقام، ولكن هو جزئين. أين الجزء الأول؟ أين الجزء الثاني؟ مباشرة احنا نحفظ الجزء الأول 8 بالخانة الخاصة ب8 8 8، والجزء الثاني نحفظ الحالة. هو عبارة عن جزئين. حلو. الجزء الأول 8 8 8 خلاص انتهى. الجزء الثاني 7 1 0 7 1 0. الآن احفظ كل جزء لحاله. 8 8 8 جزء. حلو. تعال الجزء الثاني 7 1 0. ايش الرقم؟ من دون ما نشوف في الفيديو 8 8 8 7 1 0. حلو. لما تتذكر هذا الرقم انسى انك تتذكر الرقم نفسه، انسى. تذكر كم عدد 6 في مخزنين. ايش المخزن الأول؟ 8 8. ايش المخزن الثاني؟ 7 1 0. بس جرب هذه الطريقة. إذا ما نفعت يعني اكتب لي في التعليقات إن هذه الطريقة ما نفعت. طبعا إن شاء الله الموضوع بينفع معاك بشكل جذري. أنت لما تفكر بالدماغ روح لي إلى الكتلة الكبيرة هذه، أين هي؟ أدي جلست أكرر نسيتها والله. جلست كرر حقيقة، تجلس تكرر طول عمرك. جرب هذا الطريقة. الحاسب إذا رحنا له قلنا أين المعلومة الفلانية، بيروح إلى الأجزاء الخاصة فيها ويأخذ لنا الجزء ويتأكد هل طولها كبير، تحتاج أدوات بحث كبيرة علشان أنقلها إلى الذاكرة الكبيرة. بشكل عام يعني طبعا بعيدا أنه إحنا بنتكلم بجانب عملي بسيط يفهمها الجميع. طبعا بيصير إلى أجزاء، بيتعامل مع أجزاء. سواء نتخيل الآن نكبر الرقم شوي. طبعا الرقم هذا مجرد أنك تكرره مثلا في اليوم بعد ساعة، بعد ساعتين، بعد 24 ساعة، مجرد أنك تذكر المخازن كيف تتذكره. انسى موضوع الرقم الكبير، انساه تماما. ما فيش معنا جزء كبير. الحاسب ما فيش هذا الكلام. ما فيش حاجة اسمها معلومة كبيرة مرة واحدة، ما فيش أبدا. في حاجة اسمها أجزاء. احنا الآن بنتكلم على أين الجزء هذا. بنقول احنا هذا رقم مثلا رقم البيت مثلا، أو رقم كذا كذا، نفترض أي شيء. يعني هذا رقم كذا يتكون من جزئين، هو من 6 أرقام. الجزء الأول كذا كذا والجزء الثاني كذا. حفظناه خلاص انتهى الموضوع. مجرد انك تكرر تكرار بسيط على شوية مراحل بيتخزن تخزين دائم وبالطريقة الصحيحة. يعني بالطريقة الصحيحة. هذا الذاكرة هي اللي بتتعامل مع الحاسوب. أيضا إحنا أولى باستخدام هذا الاستراتيجية لأنها الاستراتيجية الأقوى والأفضل، ومن دون أي موضوع خيال. عاد إذا أضفنا موضوع الخيال فينا نستفيد من الأشياء هذه كلها إلى جانب أفكار واستراتيجيات الخيال. طبعا الآن نأخذ رقم أكبر شوية، نشوف مستوانا برقم أكبر الآن لحد نحن نتأكد فعلا هل ممكن نستفيد هذا بمستوى أكبر. نجرب ونشوف. بناخذ مثلا رقم أكبر شوية. لو مثلا أخذنا رقم مثلا 8 7 8 مثلا، وجربنا مثلا قلنا 0 1 1، وقلنا مثلا 6 5 5 6 5 6 مثلا. الآن هذا الرقم مكون من 9 أرقام نحتاج نحفظه. أول ما يروح الدماغ إذا فكرت إنك تحفظ 9 أرقام فأنت مش ممكن تحفظه، وبتجلس تكرر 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 وتنساه. ايش الطريقة الذي ممكن احفظك يا 9 أرقام؟ عملية التقسيم. اذا شفت نلاحظ في امكانية انك تقسم مثلا 2 4
2 4 مثلا 3. يعني تحب تقسم هذا، قسم بالطريقة، بس كل شيء لازم يعتمد على انك تقسم وايش تقسم. والتقسيم هذا هو الاولى، هو الذي بينحط الاول في الدماغ او في الذاكرة، وبعدين بتجيب تعبيه بتعبئة للبيانات الخاصة بكل مخزن على حدة. وبعدين لما تيجي بتتذكر اي شيء المحتوى، بتقول عدده 9 ارقام. المخازن عبارة عن 3 مخازن، المخزن الأول 2، المخزن الأول 3، المخزن الأول. خلاص بتروح للمخازن وتستذكرها بصورة سهلة وبسيطة جدا. مثلا الآن بنجي لهذه الطريقة، بنقول معانا 9 أرقام، بناخدها ونقسمها بشكل مخازن. المخزن الأول بنقول عليه 8 7 8. المخزن الثاني بنسميه 0 1 1. المخزن الثالث وهو 6 5 6. طيب حلو، بنجي نفس الفكرة نفس ما ذكرنا بنعمل، يعني بنخزن المخازن ونحفظ المخازن قبل الرقم. انسى موضوع الرقم، بنحفظها مخازن فارغة. كيف هذا الرقم؟ احفظ لي استذكره، عبارة عن 9 أرقام فيها 3 مخازن. ركز على 3 مخازن، انسى الرقم الآن، انسى موضوع الرقم. 3 مخازن. ايش المخزن الأول؟ المخزن الأول 8 7 8. انسى موضوع الآن، انسى الرقم 8 7 8. المخزن الأول 8 7 8. المخزن الثاني بتقول لي 0 1 1. حلو. المخزن الثالث 6 5 6. طيب الآن جرب انك تذكر الرقم هذا، اذكر 3 مخازن، اذكر الآن، نجرب نذكر الموضوع ونجربه بشكل عملي. هذا الرقم احفظه معنا، 3 مخازن. 3 مخازن. حلو. المخزن الأول 8 7 8. المخزن الثاني والله كان في 0 1 1. حلو. طبعا أنا ما بين أشوف في الشاشة. كان في معنا مخزن ثالث 6 5 6. حلو. الفكرة الآن يعني إذا في أفكار إنك ترابطها يعني بمعلومة معينة، بس خليها بشكل مخازن منفصلة. يعني إذا ذكرت الرقم هذا انسى إنك تذكره كامل، ما فيش حاجة اسمها كامل. انسى موضوع إنه كامل، ما فيش معنا حاجة اسمها كامل. اذكر هذا الرقم 9 أرقام وفي 3 مخازن، بمخزن أول مخزن ثاني مخزن ثالث. تحب تراجع وتكرر، كرر المخازن واذكر إن في 3 مخازن واحفظ هذا الرقم. بس ترابطه بأفكار معينة بيكون جدا جميل جميل، وبتقوي الموضوع بشكل خيالي. طبعا بنتعلم امور التخيل في الامور هذه، بس البعض قد ما يعجبش انه يكون في البداية الموضوع هذا، لانه يحتاج احيانا الى تدريب معين. نجرب نحن الآن الرقم. إذا ذكرنا الموضوع هذا الرقم الكبير الصعب الذي مستحيل نحن نحفظه، بنذكر هذا الرقم أيش أنت 3 مخازن. مخزن أول كان فيك 8 7 8. مخزن ثاني فيك كان 0 1 1. ومخزن ثالث فيك كان 6 5 6. أيش الذي حفظت أنا الآن معاكم؟ حفظت مخازن. المخازن فيها كل مخزن فيها شوية معلومات حبتين بسيطة حلوة. إذا حاب أرابطها بخيال معين أربطها، بيكون جدا فظيع وجميل إني أستذكرها بشكل مقسم. طبعا جرب على أرقام جوالك، جرب على أرقام جوال غيرك، مثلا أقاربك أهلك. طبعا وحط هدف إن هذا مثلا بيكون لغرض معين. طبعا الآن الشيء الذي ينعدم معانا الآن هدف. يعني ليش نحفظ هذا الرقم أساسا؟ نفترض أن هذا الرقم رقم جوال كذا، بيكون في أهمية. زيادة الأهمية أيضا بتدي انطباع وقوة حفظ خيالي. بس إحنا تكلمنا على الاستراتيجية الصحيحة في الحفظ. يعني الاستراتيجية الصحيحة بتكون إنك تتعامل مع الطول، نسميه طول المعلومة، وأيضا يعني تخزنها وتذكرها في ذاكرتك بشكل فارغ. يعني تخيل أنت الآن إحنا بنتكلم بالأمور هذه ونتدرج. طبعا اليوم بيكون من أهم وأصعب، مش أصعب يعني، من أقوى الدروس التي بنتعلمها ونستفيد منها بشكل جدا خيالي. طبعا فيك انك مثلا تقسم على رقمين وبعدين 4 ارقام. المهم انك تحفظ المخازن، تحفظ مخزن، طول المخزن الاول 2، طول المخزن الثالث 4، طول المخزن اذا في مثلا تشابه او ترابط تربطها انت بالذي يناسبك. مثلا قد البعض يحفظ رقم 7 مثلا مربوط بشغلة معينة، ويقول هذا 2 مخازن وبعدين معانا 4 مخازن وبعدين معانا 3 مخازن، بحيث انه بيقدر يرابط الموضوع بشكل اقوى وافضل. يقول مثلا 811 مثلا يحفظه بشيء معين، و6 5 6 مثلا يحفظه بشكل. الموضوع انك تقسم، انتهى الموضوع. يعني لما تتذكر انسى انك تتذكر رقم كامل، تذكر مخازن وتذكر كل مخزن على حده فقط لا غير.
طبعا حلو. الآن تكلمنا على الاستراتيجية دي بنتعامل معها بالأرقام. تكلمنا في أول ما بدأنا في الدرس إن إحنا لما ذكرنا موضوع اليوم، محاضرة اليوم، ذكرنا إن إحنا في الخانة السابعة، وذكرناها وتخيرناها أو رسمناها إن إحنا بنتكلم في الجانب السابع، ورسمناها إن إحنا في مكان 7. ليش؟ الدماغ بحد ذاته بيعرف إنه هذا في مكان 7 وفي 6 قبله، ويحب إنه له أي فرصة يراجع مثلا أو ما قد راجعش أو إنه موجود ويحب يستذكره، بيحاول هو بالنفس الدماغ يشتغل معك ويستذكر الستة الأبواب السابقة. معناته إن إحنا إذا ذكرنا المعلومة فنتذكر مكانها، معناته إن هذا الطريقة بتكون مجدية جدا. طبعا الشيء الجميل في المواضيع هذه في الأغلب بينصحنا نصيحة، بيقول اكتب خطتك العام القادم، اكتب كذا كذا. طبعا هذا الموضوع جميل، بس الناس مش حاسة بالموقف انه جميل في اي مدى. انك تحجز مكان في ذاكرتك انت. انسى موضوع ذاكرة الحاسوب. احنا مثل لما نبرمج بنخزن اماكن في اجهزة. احنا الان بنخزن اماكن في ذاكرنا. احنا نحط خطة، معناته ان احنا بنحط مخزن نعبيها العام القادم او عفوا العام الجديد. نحط مخزن معلومات، مخزن فارغ يحتاج تعبئة. هذا الفكرة وهذا الطريقة هي الذي لازم ان احنا نفكر فيها. معناته كتبنا خطة العام القادم، نحن حفظنا مخزن بيتم تخزينه العام القادم، والمخزن هذا مكون من كذا كذا كذا. نفس ما ذكرنا الآن في أول الدرس، إنه في معانا في رقم 7 في الخانة السابعة في معانا درس، وفي السابق في معانا دروس نحب نطلع عليها. نحب مثلا نستذكر أول درس كان عبارة عن رسم الهيكل، شكل الإنسان بطريقة خريطة ذهنية. حلو. والدرس الثاني تكلمنا مثلا عن المعلومات ولازم إنها تكون محايدة، وذكرنا مع خريطة ذهنية بنحب إن احنا نتذكرها مع بعض ونحفظها بالطريقة الحالية. بنفتحها الآن ونحفظها معنا بالطريقة الحالية. كيف بنفتحها؟ بنجي إلى بنك المواقع بدون إنترنت. طبعا بنجي إلى بنك المواقع بدون إنترنت. طبعا بتقدر تدخل عليه من الرابط الموجود في وصف الفيديو. تدخل معانا في الرابط الموجود في وصف الفيديو، أو تكتب في محرك بحث جوجل بنك المواقع بدون إنترنت. بننقر على القائمة الجانبية في بنك المواقع بدون إنترنت، وندخل على في معانا سيرفر الخرائط الذهنية. بننقر عليه بحيث ان احنا نتابع الموضوع. نقرنا من اجل بعض يمكن ما بيركز معنا. بننقر على القائمة الجانبية الموجودة في بنك المواقع بالاعلى مثل ما ذكرنا هذه، وفي معانا بيست سيرفيس 2022. بينقر عليها بينزل بيلاقي معانا حاجة اسمها سيرفر الخرائط الذهنية. بينقر عليها، يعني تحت الخرائط الذهنية في معانا سيرفر الخرائط الذهنية. بننقر عليه. طبعا الآن بنحفظ الخرائط الذهنية السابقة، بحيث ان احنا بنذاكر نحتاج نحفظ بنفس استراتيجية الحاسوب، وتكون معانا قدرة الحاسوب موجودة عندنا. بنجي إلى الخرائط الذهنية رقم 2، بحيث ان احنا طبقنا الدروس بالخرائط الذهنية رقم 2. بنتذكر أول درس قمنا به بالخرائط الذهنية، ومثل ما ذكرنا احنا لما نحاول بنستذكر الشكل أو المخزن. بنستذكر ايش؟ الشكل أو المخزن. يعني إذا كانت معلومة كبيرة بنتذكر إن في معلومة كبيرة وفي كلمة مفتاحية. بنتذكر المعلومة الكبيرة مساحة فقط. نتذكر لو جينا نتكلم في موضوع في غاية الأهم، نتذكر لو كان معنا بس بنغلق مجرد الأذان ونرجع. بس مجرد الأذان انقطعنا والآن رجعنا. طبعا مثل ما ذكرنا في قصة بتحصل معانا وإحنا أيام المدارس. طبعا إذا كنت طفل صغير في الموضوع هذا بيحصل معك، فركز عليه، شد حيلك. إحنا بنتذكر إن إحنا لما نتذكر معلومة، أول ما نتذكر مكانها في الصفحة بنلاحظ إن المعلومة تجي على طول. حلو. هذا الغرض الأساسي من الدرس يمكن اليوم كامل، إنه في معانا مخازن إحنا موجودة عندنا. هذا المخازن مجرد إن إحنا نتذكرها بنعرف المعلومة. طيب الخريطة الذهنية لما نتعامل معها، وتكلمنا من أول درس إن إحنا نتعامل بخريطة ذهنية،
الغرض الأساسي إني بتصغر الصورة الكبيرة وبتكون صورة صغيرة، ومخازن نقدر نتبعها ونقرأها بصورة سهلة جدا. وهذا الغرض، إنك من الصورة إنك تحفظ المخازن بصورة أسهل. إذا حفظت المخازن بصورة أسهل فأنت حفظت المعلومة بشكل أسرع وأقوى. فنجي مثلا الآن مثل ما ذكرنا في الدرس الأول، في معانا الدرس الأول لو ذكرنا الشكل، انسى الموضوع الآن، خليك الشكل يشبه شكل الإنسان. وكان في معانا حاجة اسمها دماغ، وحاجة اسمها معانا يد يمنى يد يسرى، قلب، قدم يمنى قدم يسرى. تذكرنا الشكل، حفظنا ايش الشكل. طبعا كان الغرض منه ان احنا نتعرف على الخريطة الذهنية ونعرف لها شكل يشبهنا، وشكل جد بسيط يبدأ يحمسنا ان احنا ندخل موضوع الخرائط الذهنية. وان الموضوع احيانا في المعلومة الشكل له دور فيها. يعني البعض احنا نركز دائما على المعلومة عبارة عن معلومة جامدة، مش ما فيش لها مثلا مخزن او شيء او شكل. احنا الان بنتعامل ان في شكل وفي معلومة، وبعدين تنحط هذا المعلومة في هذا المخزن او هذا الشكل. حلو. هذا الموضوع الأول تذكرنا أن في شكل إنسان وعرفنا المعلومات اللي فيه. نفترض الآن في معانا اختبار خرائط ذهنية للدروس السابقة، بنحفظها بنجربها بشكل عملي مع بعض. بندخل الدرس الثاني عشان نذاكر الدرس الثاني، علشان في معانا اختبار خرائط ذهنية لازم نركز ونحفظ كل حاجة، نجرب بشكل عملي. الآن في معانا في الدرس الثاني كان في معانا الخريطة الذهنية الحالي. خليك معي الآن، يعني انسى موضوع الجوانب الآن، خليك الآن احنا بنحفظ خريطة فارغة. احنا نحفظها عبارة عن شكل فارغ بدون أي معلومات، فقط نحن نعرف أحجام المعلومات وكم أعدادها، وبعدها نقوم بتخزين. طبعا نحن لما يكون في معك نصيحة، حد يقول لك اقرأ الكتاب بالكامل ثم بعد ذلك تحتاج لخص بعد ما تقرأ قراءة كاملة. هو هذا القراءة الكاملة، إنك بتقرأ قراءة كاملة بتعرف تلخص خريطة ذهنية، وبعد ما تلخص خريطة ذهنية تابع كيف نحفظ بشكل دقيق جدا. الآن مثلا معانا الآن في حاجة اسمها تقييم حياتي. كان في معانا موضوع المعلومات لازم تكون محايد، ولما يكون أنا محايد لازم يكون في تقييم جدي لحياتي، بحيث أني أكون محايد في المعلومات في جميع أنواع المعلومات. والموضوع كان تقييم حياتي. حلو. وصلنا أنه في معانا المخزن الكبير اسمه تقييم حياتي، في معاه ستة فروع، 6 مخازن. احفظ 6. أنا إيش في معاه 6. احفظ إيش 6 مخازن. إيش هن مش ضروري تعرف الآن في هذا اللحظة، مش ضروري. 6 مخازن. بعدين إحنا نحب إن إحنا نعرف المخازن هذه، نعرفها. طبعا بنعمل أول حاجة مثلا تصور كلي، مثل ما ذكرنا إن إحنا بنقرأ المعلومات بالكامل. بنقول في معانا مخزن اسمه تقييم حياتي، في معانا 6 مخازن، وفي معانا بعدين كل المخازن تقريبا في معاها 2. يعني مثلا لو جينا نلاحظ هذا الأبناء في كل واحد معاه 2. لو جينا مثلا هذه معاها 2. يعني كقراءة، بس كقراءات شكل، انسى موضوع معلومات. وأيضا هذه 2. وهذه بس الروحية إن كانت طويلة شوية نحفظ إنها كانت طويلة فقط، انسى الموضوع الآن الحفظ. إن كان في معها 2 مثل السابقات، وأيضا كان ال2 هؤلاء معاهم عدة أبناء. يعني كان الروحين أطولهم في الشكل، في الشكل الهرمي. وكان معانا إن التقييم حياتي كان في معاها 6 أبناء، بس احفظ هذا الشكل. وكان كل ابن معاه 2. فقط. هذه هل ممكن هذه تكون تعمل نقلة إنك تحفظ؟ جرب وشوف. بنجرب مع بعض. بنجي الآن إلى تقييم حياتي في معاه 6. حلو. في ال6 هذه نعبيهم على واحد. نعبي في جانب صحي، في جانب عائلي، في جانب مخاوف، في جانب روحي، في جانب عاطفي، في جانب مهني. هؤلاء هم ال6 الأبناء. بنجي نذكر مثلا تقييم حياتي صحيا، يعني مثلا ترسمها شكل صحي بجسمك، عائليا علاقتي مع العائلة. المخاوف الذي بنخاف فيها طبعا فيك ترتبها بالطريقة الذي تناسبك. مثلا تقول صحيا، بعدين روحيا بحيث انك تدي الاشياء اللي تخصك انت مثلا بشكل جسمك، وبعدين تحط الاشياء اللي بتحيط بك، وبعدين تحطها بالاشياء التي تخص العمل. مثلا قد نجي نقيسها بهذا الطريقة، نقول تقييم حياتي بجانب صحي الذي يخصني، بعدين جانب روحي الذي يخص الجانب الروحي الخاص بي، بعدين جانب عاطفي علاقتي مع العاطف. رسمنا التصورات الذي هي بتكون 100%. وأيضا المخاوف، يعني صحيا، روحيا،
عاطفيا، جوانب المخاوف، كل شيء يخصني مثلا ذكرت أنا 100% تخصني بدون أي تدخل ثاني. في معانا مثلا عائليا ومهنيا، يعني مهنيا دي نقصد يعني علاقتك مع الأعمال الخارجية بتكون يعني قريبة من موضوع المهنيا، كون الأغلب بيكون في معاه أعمال وبينطلق في هذه الأعمال. طبعا ذكرنا صحيا، روحيا، عاطفيا، مخاوف، عائليا، مهنيا، خلاص حفظناها بصورة بسيطة، واللهم نحن حفظنا 6 مخازن. 6 المخازن عبيناها 4 في البداية كانت تخصنا مثلا، و2 عرفناها أن كانت علاقتنا مع العائلة وعلاقتنا بالشكل المهني فقط بكل بساطة. طبعا احنا بنذكر موضوع عملي لأنه هذا الذي بيحصل معانا فعلا يعني. بعدين ذكرنا انه بالشكل في اول مرة ذكرنا انه لما تخيلنا كان في معنا كل واحدة منهم كان في معها اثنين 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 اثنين، خلاص نحاول نستذكر اثنين اثنين. احفظ المخزن، اذا حفظت المخزن بعدين ركز على الفروع الباقية. طبعا بحيث ما نطش عليكم الموضوع هو بنفس الطريقة بنحفظ لكل جانب من الجوانب الخاصة فيه، ونتذكر دائما الشكل الخارجي. وأيضا من الشيء الجدير بالذكر أنه لما نتذكر مثلا الآن مثلا صحيا بنذكر موضوع الرياضة هي كلمة بسيطة، لو كانت كلمة كبيرة يعني جملة طويلة، وهذه الثانية جملة طويلة، والثالثة جملة طويلة، والرابعة مثلا يعني مثلا صحيا مثلا لو كان معاها 10 أبناء، كيف بنحفظها؟ الحاسب كيف بيعمل؟ حلو، خلينا موضوع الحاسب الآن. الحاسب إذا في حيسمع معانا اي دي معرف للمكان اللي مثلا معانا بيانات كبيرة، بيكون معاه اي دي معرف للمعلومة الفلانية، واي دي معرف للمعلومة الفلانية، واي دي معرف ويعرف كل واحدة منها كم طولها. احنا بنستخدم نفس الأسلوب، بناخذ المعلومة كيف في معها اي دي. ايش الاي دي؟ هو احنا بالنسبة لنا في طريقتنا في المذاكرة ناخذ الاي دي معنا اهم شيء ممكن يذكرنا فيه. حلو، يعني الاي دي مثلا كلمة كذا مثلا الرياضة وذكر موضوع، ذكرنا موضوع الرياضة، عملنا خط على الرياضة وعملنا هذا الكي الخاصة بالجملة هذه. وايضا بننتقل للجملة الثانية نشوف في كي في يعني حاجة تذكرنا بالموضوع هذا او تربطنا فيه ربط مباشر، ونعمل فيه خط بالقلم مثلا وناخذها هذا الكي الخاص بالجملة هذه. وايضا كي، ولما مثلا يكفي طبعا لما نذكر صحيا مثلا لو كان عددها البيانات الخاصة بها كبيرة نتذكر فيها مثلا 6، مثلا 6 أبناء بنحفظها 6 شكلها 6 في مع والستة هذه في مع كل واحدة كي. ايش الكي؟ تذكر الكي واعرف الجملة، تذكر الكي الثانية واعرف الجملة، تذكر الكي الثالث. واذا في امكان انك تربط مثلا كل الكي الخاصة بكل يعني المفتاح معنا لكل جملة من الجمل تربطها مثلا بجملة واحدة، تربطها بتخيل معين، عندها بتكتمل آلية انك تحفظ بطريقة خرافية. وايضا بالاستراتيجية القوية التي بيتعامل معها الحاسوب ويدعي انه ذكاء خارق، واحنا بندعي ان احنا برمجناه ونتعلم الاشياء هذه الذي بيتعامل معها، ونضيف عليها قدراتنا وامكانياتنا الذي سبحان الله خيالية. نلتقي إن شاء الله في الدرس القادم، وإن شاء الله تكونوا مستفيدين، وإلى اللقاء.